السلام عليكم. هذا القطاس منانو من سوريا، من ريف إدلب. كانت بسوريا عايشة وسعيدة كتير مع عيلتها ومبسوطين وأمان الحمد لله. صارت الحرب بسوريا بلشت المعاناة يعني، وانقصف بيتي. انقصف بيتنا. أول شي كنت عند أهلي يعني ماني متجوزة، بعدين تجوزت يعني بالحرب بالنزوح تجوزت. بعدين بركت مع جوزي ببيتي، بعدين انقصف البيت فاضطرينا نبرك مع أهل جوزي بالبرية مدة 4 سنين. بعدين كل ما الوضع هناك يصير أسوأ، يعني نتأمل إنه نحن ما بدنا نترك بلدنا، ما بدنا نترك أهلنا ونطلع، نتأمل إنه يصير الوضع أحسن. كل ما الوضع أسوأ، كل ما يعني ننزح محل يصير فيه ضرب أكتر. بعدين طلعنا، ما بقى في فرص عمل، ما بقى في أمان، ما بقى في. قررنا نطلع على تركيا. أخذنا شوية مصاري، أخذنا من أقربائنا يعني، أخذنا مبلغ كبير يعني لحسنا نطلع على تركيا. طلعنا على تركيا على أساس إذن يعني وما رح نتعذب فالطريق كان كتير صعب وعانينا كتير لبين ما وصلنا. ضلينا شهر على الحدود متشنجطين، برد، الدنيا برد، ولا في أكل ولا في شرب. والحمد لله بعدين حسنا نفوت بعد عذاب. فتنا على تركيا، فوتونا تحت الأرض، بعدين فتنا بالعاصي، بعدين بين الجبال صرنا نركض، بعدين الحمد لله فتنا على تركيا. والحمد لله تركنا أهلنا يعني، وتركنا بيوتنا، وتركنا إنه هاي أصعب شي، الإنسان يترك أهله ويترك بيته ويترك كل شي ويمشي ويجي على بلد ما له فيها حدا. بس الحمد لله يعني هون إنه الشغلة الكويسة إنه راحة وأمان، بتأمني على زوجك إذا راح شغله، بتأمني على ولدك إذا راح المدرسة. الحمد لله يعني هون إنه أحسن من سوريا بشوي، إنه من ناحية الأمان ومن ناحية كذا. بس البني آدم ما بلاقي أحسن من بلده وبيته، وإنه ترك أهله، هاي شغلة لحالها بتكفي. والحمد لله هلا إنه عم نسعى ونشتغل أنا وجوزي مشان نحسن وضعنا، والحمد لله عايشين ومبسوطين. هلا مرتاحين شوي أحسن من سوريا، بس بتضل حزة بقلبنا إنه أهلنا وبلدنا وأخواتنا وأحبابنا كلهم تركناهم وجينا مشان مستقبل أولادنا، مشان الأمان، مشان يعني نأمن عيشة كويسة لأولادنا. الحمد لله ماشي الحال هلا تمام.